كلشي يكتب الف مبروك للمنتخب المغربي اقل من 17 عام، الفوز ديالو على ايران اللي لعبوا معاهم من الشراف. هذوك ما نقدروش نقولوا اقل من 17 عام، الناس كبار باللحيه ديالهم تبارك الله قدهم قداش، وفي الاخر في اخر لحظات كنتعادلوا معاهم وكنغلبوهم في بيلانتيات، واخا الحكم بغى يرجع واحد بيلانتي والمرة الثانية كيتصدى ليه الحارس المغربي. وغادي نشوفوا تا بونو اللي دار واحد العمل انساني، هضر مع واحد الطفل فلسطيني، غادي نشوفوا هذا الفيديو هذا في الاخر. ولكن كل شيء يدي كتب ليا مبروك مبروك مبروك، الف مبروك المنتخب المغربي. غنشوفوا ديك اللقطة اللي قال ليه يتعاود، صوروا معايا، شد واحد بيلانتي ويقول ليه لا خاصها تعاود، وكيعاود يشدها بونو الصغير. شوفوا معايا هاد اللقطة هادي. واي شديد، ها هو ها الثاني. هاد الحكم هذا ما كانش حاملنا، ولكن واخا هكاك غلبنا بزز بالنية. كنتاهلوا دابا لدور الربع، اول مرة في التاريخ كتاهل ليها المنتخب المغربي الاقل من 17 عام. وغادي نشوفوا دابا واحد العمل انساني اللي داروا بونو الحارس ديالنا الرائع، الحارس اللي كيستاهل الكره الذهبية، اللي كيستاهل احسن لاعب في افريقيا، ماشي شي وحدين، اللاعب الانساني اللي دار واحد المكالمة هاتفيه مع واحد الطفل اللي امنية ديالو هي يشوف بونو. نشوفوا هذا الفيديو هذا ونرجعوا. والله يا شيخ، والله انا بحبك يا شيخ، بحب والله، انت قدوة بالنسبة. نفسي اشوفك يا ياسين، والله انا من حلمي اني اشوفك. انا ان شاء الله موعدك نروح نشوفك ان شاء الله. متى ان شاء الله؟ حبيبي. اه. ان شاء الله نروح نشوفك. بقول لك بدي نفسي اشوفك يا ياسين والله. وعليكم السلام. انا بالمنتخب. احلى منتخب مغربي. ايش صار معك؟ حققت حلم من احلامي اني اكلم ياسين بونو. يا اقسم الله. بالله منصدم. التفاته زوينة من اللاعب المغربي الحارس المغربي الكبير بونو. كنتمناو هذا الطفل هذا يتلاقى مع بونو مباشرة. وما نساوش كلشي كتب مبروك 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 للمغرب، مبروك للمنتخب المغربي اقل من 17 عام. هذا الانجاز هذا اول مرة كيوصل لربع النهاية. هذا الفريق اللي لعبنا معاه هو اللي غلب البرازيل، هو اللي كان غالب بريطانيا، وفي اخر لحظات رجعوا في المقابلة. اذا واحد الفريق كبير، فريق قوي، ولكن الاصرار ديال المغاربة والنية ديالهم وسير سير سير ديما كنغلبوا. اذا ما تنساوش ال partage، ال partage. الا عندكم شي حاجة خليوها لنا في les commentaires، وكل شيء كتب لينا مبروك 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 المنتخب المغربي، مبروك الاسود الاطلس، مبروك المغاربة بصفة عامة. ونتلاقاو في فيديو جديد. تهلاو.